نفس. ليش؟ اقول لك هو منو انضرب؟ هذا الملثم منو؟ لك افتهمت هذا منو؟ بالعينتين. لك خايف تحكي والله كسرتني تحكي. هسه صار له ساعة يهوبز علينا. ايش بيك تحكي؟ كنا عميان بهاي المناظر ما نشوف. لا كنا على ابو القهوة ولا اقعد. هاي محافظات ابن المحافظات. اقعد. شنو هذا الرجل الثلجي؟ احبائي انا اليوم جمعتكم على مود اخذ رايكم ابيع القهوة لو لا. الويش جمعتكم؟ بيع القهوة لو لا. افتهمت؟ الله يطيح حظك. لا على وين جايين بابا؟ تقعد. اقعد. فعلا يا الله. اخوان الله بالخير صابر. اخوان رجاء لا حد يقاطعني. ولا يهمك. من احكي بالاجتماع لا حد يقاطعني. اذا اقصد شيء اضج من عنده هو المقاطعة. مقاطعه لا حد يقاطعني. العفو لا حد يقاطعني. ايش قال لك؟ بس ايش قال لك؟ هو طقك بالله بالخير، طقك بالله بالخير. بس حجي انا ما راح اطقك بالله بالخير، ما راح اطقك بالله بالخير، راح اطقك بغير شيء. يا عمي بس طقنا بس لا معاك. حجي اقطع سالفتك من عال، خلنا نكمل. ويا حجي هو انا زار المحموديه. لا تقاطعني بابا. وش فكيت حكي انا؟ مكسرته؟ بس انا حاجي. ما في سكوت. ها؟ الله ابو الخير. لا حد يقاطعني. فدوى لا حد يقاطعني.